مرحبا يا أحبة، في هذه المرئية نتحدث عن الغلط في نطق حرف الجيم. أنا عاصم السيد من عنادل، حياكم الله وبياكم. إنني هنا أشير إلى غلط شائع في نطق حرف الجيم، خاصة بين أهل الإعلام في مصر الذين ينطقون الجيم القاهرية أج، وجعل هذا النطق مميزا لهم دون غيرهم من وسائل الإعلام الناطقة بالعربية الفصيحة. وبرز من المصريين من يدافع عن فصاحة هذا الصوت دفاعا شديدا، وأنا أقول إن الجيم الفصيحة حرف شديد مجهور. شديد أي أن صوته مبتور مقطوع غير مستمر، لا نستطيع أن نصدر صوتا مستمرا من الجيم، هي أج، إذ يصاحب نطقها إغلاق كلي لمخرج الحرف، فهي تخرج من وسط اللسان إذ يصطدم بسقف الحنك الأعلى ويتجمع الهواء خلفه ثم يفجره المؤدي مرة واحدة، فالجيم حرف انفجاري أج. أما الجيم القاهرية أج فهي النظير المجهور للكاف، وأقول بأنها غير فصيحة إذ لم ترد في أي قراءة من القراءات العشر للقرآن الكريم، والقراءات العشر تحيط باللهجات العربية المختلفة تيسيرا على القراء، وقد نقلت إلينا هذه القراءات جيلا بعد جيل تحت شروط ثلاثة صارمة. الأول صحة سند السلاسل التي تروي هذه القراءات، فكلها عدول وثقات وصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام عن رب العزة سبحانه وتعالى. والشرط الثاني أن توافق العربية على وجه، فلا يمكن للقرآن الكريم أن يخالف قواعد اللغة العربية صوتا وصرفا ونحوا، بل تتخذ آيات القرآن أدلة على قواعد النحو والصرف والأصوات، فهو كلام الله تعالى ولا يعلوه كلام فصاحة وبلاغة وسلامة، والقرآن الكريم معجز في لغته. والشرط الثالث أن توافق الرسم العثماني الذي بعث به الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه إلى الأمصار. وكذلك فإن الجيم القاهرية صوت يستخدمه العوام في القاهرة والإسكندرية، ولا يستخدمه العوام في الصعيد، فبعضهم ينطق الجيم انفجارية فيقولون من جمال عبد الناصر، وتنطق الجيم دالا أيضا في بعض مناطق الصعيد مثل مدينة جرجة. وكان لي صديق يقول لي أنا اسمي دمع بالدال، وفي عامية دولة الإمارات العربية المتحدة تقلب الجيم ياء فيقولون دياي بدلا من دجاج. فكيف نستشهد بأصوات في عاميات لا تختلف فحسب من دولة إلى دولة، بل تختلف من مدينة إلى مدينة؟ وليس نطق أهل اليمن وعمان لصوت الجيم القاهرية دليلا على فصاحة هذا الصوت. وأسأل لماذا ينطق الإعلام المصري وحده هذا الصوت دون جميع وسائل الإعلام الناطقة بالعربية الفصيحة؟ والعجيب أن إحدى مذيعات BBC التي شاركتها ورشة تدريبية دعت المتدربين إلى نطق الجيم القاهرية لأن الجيم الفصيحة ثقيلة على الأذن، وهي لا تستطيع أن تفعل ذلك حيث تعمل، فعليها أن تنطق الجيم الفصيحة شديدة مجهورة. وأسأل ثانية، هل الجيم الفصيحة ثقيلة على الأذن حقا؟ هل القرآن الكريم بقراءاته العشر ثقيل على الأذن؟ لقد سمعنا ونحن صغار النمر المقنع وجريندايزر والمحقق كونان ينطقون الجيم الفصيحة، فما كانت ثقيلة قط على آذاننا الغضة. والخطر يا أحبة أني وجدت من متدربي من ينطق الجيم القاهرية في تلاوة القرآن الكريم، وقد صعب علي إقناعهم بأن ذلك من الغلط، لأنهم يرون أن هذا الصوت صوت فصيح، ونحن نقرأ برواية حفص عن عاصم، وما قرأ حفص ولا عاصم بهذا الصوت،
ولا غيره من قراء القراءات العشر. وإن الكثيرين ممن لم يتعودوا نطق الجيم الفصيحة صغارا يخطئون كذلك في نطقها، إذ لا يتمون رفع لسانهم ليصطدم بسقف الحنك، فيجري نفس مع الجيم فتبدو وكأنما يخالطها شيء من الشين. سمعتهم يقولون أج، وهذا أيضا من الغلط. والصحيح كما قلنا أن الجيم حرف شديد مجهور معه إغلاق كلي لمخرج الحرف، لا يمكن أن نصدر منه صوتا مستمرا، ولا يصاحب نطقه جريان للنفس. نقول إذا جاء نصر الله والفتح، نقول وسائل التواصل الاجتماعية بجيم مقلقلة إذ هي ساكنة. وأنا أستخدم الجيم القاهرية عندما أتحدث العامية في حياتي اليومية، ولكني أتقن نطق الجيم الفصيحة إذ تعلمتها صغيرة وسمعتها كثيرا، فأتلو بها القرآن وأقرأ بها نشرة الأخبار وأستخدمها في عمل الإعلامي، فإن الإعلام صاحب مسؤولية في إتقان اللغة. وإذا كان الجمهور يسمع لغة عربية سليمة في إعلامنا وفوق منابرنا وفي ساحات محاكمنا لاختلف الأمر كثيرا عن اليوم. واللغة هوية، وهي مفتاح الثقافة، فما أحوجنا إلى إعلام يحافظ على اللغة ويطورها ويضيف إليها. ما رأيكم في درس اليوم؟ هل كان مفيدا لكم؟ لا تحرمون الرأي والسؤال على الدوام، وسجلوا إعجابكم بالمرئية وشاركوها مع الأحبة، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولا تنسوا يا أحبة، فإن سلسلة الوجيز في فن الأداء الصوتي منشورة كاملة صوتية على حساب عنادل على ساوند كلاود، وتجدون رابطها في صندوق الوصف أسفل المرئية. إلى لقائنا القادم بإذن الله الجمعة القادمة 2 مساء بتوقيت القاهرة. دمتم مبدعين ودمتن مبدعات.